أزول فلاون صحة فطوركم. اليوم ندير لكم خبز الباي او خبز الجزائر، كيفية تقليدية تاعنا. ان شاء الله تعجبكم طريقتي. نبدا بال sirop. عندي هنا كاس تاع السكر، قست بهذا toujours. شوفوا عندي جوج كؤوس تاع الماء، نزيد واحد. كاس تاع السكر، جوج كؤوس تاع الماء، نخليهم فوق النار ومن بعد نوليو نشوفوا كيفاش نكملوا. نكملوا الطريقة، نكملوا الطريقة تاعي. انا عندي هنا شوفوا عندي 4 بيضات كاملة، شوفوا يعني كيله تاع البيض، عندي نص كيله تاع السكر، واحد جوج مغارف هكذاك كبار معمرين، ما نكتروش parce que ندير له sirop سيغ هذا هاتاين. donc سيغ 4 ملالين، ازقن الكيلو السكر هذا اللي هكايا. نخلي خبز الباي لا خبز الجزائر نديرو نسعيغ هي الكيلة الخبز قران، يعني خبز يابس. عندي كيلة بين الزبدة والزيت، عندي كيلة تاع نص noix de coco نص كاوكاو. voilà نديرو هذه الكيلة ازقن la margarine نغزقن ندهن ازقن الزيت الكيلة. انا النوع الكيلة ديال ازقن ازقن الكاوكاو ازقن noix de coco نكي الزيت مليح الكاوكاونيا هذايا. كيلة تاع الخبز اليابس وجوج مغارف تاع فرينه. ادعي بدا ادعي نعاود. عندي 4 بيضات يعني كيلة تاع بيض، كيلة فيها نص زبدة نص زيت، كيلة فيها نص noix de coco نص كاوكاو، كيلة خبز يابس، جوج مغارف فرينه. ادعي بدا قبيلي سعير الكيلة ملالين ديس 4 ملالين، الكيلة ديس ازقن ندهن ازقن الزيت، الكيلة ديس ازقن الكاوكاو ازقن noix de coco، ازقن الكيلة سكر، هذا تستو نص كيلة تاع سكر، جوج مغارف سنة غنجاوي الفرينة. هذا نوع تا paquet دوزكن la levure chimique تا paquet دوزكن. voilà كاس ونص، voilà كاس ونص تاع كاس ونص تاع la levure chimique. ازكن paquet تا paquet دوزكن plutôt تا paquet دوزكن تا paquet دوزكن la levure. pour عينات خدمة شوية ال zeste citron غادي يسعو ال goût العالية. تاني بغانا تخدم la vanille خمس la vanille سعير la vanille معنا شوية الريحة تفغس الريحة لكن تيدوغا je sais pas pourquoi. من بعد je l'ai évitée donc je préférence نخدمها خير القارص يا وليد يعني la dernière minute قارصيه. voilà هات هي نخدمها شوية ال zeste citron. هات هي نخلط كلشي هكايا. كاين déjà ال four يشعل كتخدمها قلي مولاينه. هات هاد الشراخ سيكتينيا هاد الشراخ شوفوا نعمر ندير لهم cerises confites من الفوق كيطيبوا. ندير لهم شوية noix de coco. اذا عندكم كاوكاو effilé ولا les amandes effilées نديروه. voilà انا نكمل هكذا نديرهم في هذه السنيوه نخليهم يطيبوا ومن بعد نشوفوهم في طبق التقديم. شوفوا الخبز الباي تاعي راه واجد، شوفوا كيفاش جا. انا ما عنديش كاوكاو effilé، درت noix de coco parce que نحب ال noix de coco هكذا. انا درتو هكذا بديت وحده، لو كان كان خليتو ياكلوه ولادي، يحبوه. شوفوا كيفاش جا معسل الداخل، جا روعه. انا نحب ندير كاوكاو bien grillé هكذا مع كويس تاع الاتاي. voilà، شهيتكم في الجنه هكذا السهره. voilà، ان شاء الله تعجب la recette تاعنا. الى اللقاء الوصفه القادمه ان شاء الله. et restez chez vous.